دوكا صرالهم هكذا من ديزانفيكتون صرالهم هكذا من ديزانفيكتون هادو بيوطا لو جافيل ديزانفيكتون. هلو ولا زوي. دونك راح نبداو دوكا مع اميره سور جيل افام في عيشها صح. vous pouvez nous contacter. d'accord خلاص فهمت. donc عطيتكم le numéro de téléphone pour les interactions. voilà. motivation شويه humour. Save les informations, les astuces, les appels, les jeux ou بزاف interactivité. ريتمو هادو كامل يستناوكم كل خميس في برنامج واحد عيشها صح. عيشها صح من 4 ل 5 تاع العشيه كل خميس مع أميرة رابية على الجيل FM. سلامة يا سكاكر بلا ما يعطيكم الصحة اللي تخيلوا 94.7 ديما. ولينا كيما كل خميس على 4 في عيشها صح. نحكيو على سوجي بالك اللي همكم نتوما تعيشوا بحياتكم العادية اليومية وبالك جامي حكيتوا عليه هي لو كان مع الناس اللي قرب لكم ما احنا هنا في عيشها صح نحكيو عليه. واليوم في عيشها صح راه نحكيو على واحد السوجي كي نوز انتيريس كامل وين رانا اسكو نقدروا نعيشوها صح بلا ما نحبوا ولا بلا ما نحبوا. امبوسيبل الواحد يقدر يعيش وحده. دونك اون توجور اونتوري بالناس سواء اللي نحبوهم ولا اللي ما نحبوهمش. اليوم رانا نحكيو على الناس اللي نحبوهم ويحبونا. اي وي اون با بارلي دو لامور مي ان بتي بو سبيسيال لامور اللي راح نحكيو عليه النهار اليوم. On va traiter un sujet très important اللي بالك دي فوا نعيشو هكذا وما نفيقوش بلي الناس اللي راهم ان بو كيما نقولوا ماشي بيزار مي كيفاش نقولوا راش راه يدير بلا جات ايتوفي اون سو سون ايتوفي باغ لا بوزيسيون تاع الناس اللي راهم معنا. حب التملك اللي دي فوا كي نحبوا واحد ما نقدروش نعبروا ولا ما نعرفوش كيفاش نعبروا على لامور ديالنا دونك يكون بوزيسيونيل سي سا. Exactement, merci pour l'invitation. مرحبا بك مرحبا بكامل nos chers auditeurs. donc justement هذا c'est toujours le décalage اللي صراحه في بالنا رانا نحبوا مي كي بديتي انا راني متحمسه معنا توجور وكل هذا راه مش تاع اللي راهي مجنده معنا في هذا الكونفينمون في كل مره تلبي الدعوه وتجي يعطيك الصحه رشا. يا اميره ميرسي ا توا كيما قلت لك ميرسي كامل nos chers auditeurs اللي راهم يسمعوا فينا. ندخلوا في السوجي ولا مازال اميره؟ ناسين ندخلوا في السوجي ولا مازال تعطينا غنيه نبداو في السوجي ديريكتومون. يلا دونك مستمعينا مستمعاتنا نتوما انا كنتبعوا فينا في لاباج فيسبوك عيشها صح مع اميره كنتو شفتوا بلي السوجي تاعنا لي نهار اليوم راح نحكيو على لا بوزيسيون ولا لامور بوزيسيونيل سي سا. دونك باش نعرفوا هذا الموضوع ولا باش نحكيو في هذا السوجي راهي معنا رشا مشتا وهكذا شويه راح تلتحق معنا لا بسيكولوج امينه اللي راح تشرح لنا افيك دي تيرم بوتيتر بسيكولوجيك على هذا لو كوتي تاع لامور. لامور بوزيسيونيل ما حاش يكون برك انفير اون بيرسون راح نحكيو على هذا لامور ولا هذا التعلق مع لي بروجي تاعنا لي زوبجيكتيف تاعنا. كاين الناس اللي يولي لها هاجس يعني دو فاسون نقدروا نقولوا حب مرضي si on peut dire ça. Voilà, exactement. Si tu as mentionné, c'est que le terme, c'est donc l'amour. En fin de compte, c'est de l'amour, mais effectivement, c'est pas de l'amour. L'amour, c'est qui m'a dit Amira, قالت باللي تعلق. Donc il faut comprendre باللي nos chers auditeurs باللي il y a في حياتنا اللي رانا نعيشوا فيها de façon générale soit مع les personnes اللي رانا نعيشوا معاهم والله كما قالت أميرة تانيك مع les buts نتاعنا. Donc toujours احنا في بالنا باللي كل ما حاجة نمدوا لها une attention كل ما هذيك pour nous c'est de l'amour. Mais en fin de compte surtout avec les gens il faut que يكون كاين un certain espace. حنايا on fait pas attention. حنا بالنسبة لينا باللي plus on fait attention plus ça c'est de l'amour plus هذيك الحاجة رايحة تجينا ولا راح تكون كما رانا حابين حنا. مي كيما حكينا مع أميرة وهذا لو بوين بيتيتر رايحين نحكوا عليه باللي كاين ديفيرون لونغاج دامور. هذه حاجة اللي en premier lieu لازم نفهموها باللي ماشي uniquement plus je donne attention لهذيك الحاجة
plus ça veut dire c'est de l'amour. Il y a plusieurs langages. En même temps, il faut comprendre باللي هاد الممارسه والله هاد لاكسيون اللي رانا نديرو فيها هي جينيرالمون تكون تعبر على حاجه كاينه في داخلنا، كاين خلل، اذا كان ان صح التعبير نستعملوا هاد لو تيرم باش ما نقولوش هو مرض، نقولوا باللي خلل باسكو سي يفو كي اون بريز دو كونسيونس اي تو فا سو ريغلي، ما نروحوش للكوتي تاع المرض. اذا كان صلحنا هذاك الخلل في داخلنا هاد العلاقه رايحه تتصلح. ايوه جوستومون حنا في عيشها صح في كل مره اون تريت ان سوجي عفوا نعيشوا معاه. دونك اليوم بيسك راح نحكيو على لامور اوبسيسيونيل، سي جوست باش نقدروا نلحقوا كيفاش نقولوا جوست ميليو، يعني نقدروا نتعاملوا مع هذا الانسان اللي بالك ما يعرفش يعبر على لامور ديالو، وين كما قلتي يحسب روحه يبوسيد هذيك لا بيرسون ولا هذاك لوبجي ولا الطرف الاخر، يعني هذاك اللي راح يحس روحه ايتوفي باغ يقدروا كل واحد فيهم يتعايش مع الطرف الاخر. دونك سي سا لو بوت تاع عيشها صح. ما ننساوش بلي نقدروا ولا تقدروا تعيطوا لنا ونستقبلوا مكالماتكم على 021 69 27 27. دونك سي انتوما تعانيوا من هذا المشكل الى اشاك فوا تحبوا، دونك كونط اون بارل دو لامور سي كي تحب لي زونفون تاعك ديجا لامور اوبسيسيونيل نشوفوه بزاف من لي بارون اللي يخافوا بزاف على ولادهم، ما يخلوهمش يلعبوا، ما يخلوهمش يخرجوا، ما يخلوهمش يديروا هذه وديك باسكو يخافوا عليهم. دونك دي فوا ميم هاد لامور اوبسيسيونيل كي الوالدين يكبروا تولي تخافي عليهم، دونك تولي تعسيهم في كل صغيره وكبيره غير يسعل ولا تدي للميدسان وديري له سكانير اكسيتيرا، ولا دي في لي كوبل ولا ان بارتنير ولا دي فوا ميم في لاميتي تلقاي بلي عندك ان امي اللي كيما يقولوا يغير عليك ولا ما يخليكش تكون اليز، il devient protecteur او بوين وين هو اللي يديسيدي وين تروح وين ما تروحش، واش دير واش ما ديرش. هادو كامل راح نحكيو عليهم في عيشها صح. وقبل ما نبداو الهضره مع رشا مشتلاهي معنا في الاستوديو، حنا عندنا مكالمه مع لا بسيكولوج راهي معنا بالتليفون، وين راح تفهمنا سي كوا هاد لامور اوبسيسيونيل ولا هاد الحب اللي نقدروا نقولوا عليه ماشي تعلق. مساء الخير امينه دكتور. اميره تو سامبلومون ما كاش استاذه هنا، انا ما عندي لا ديبلوم لا زوج في شكرا شكرا. effectivement دي فوا ميم استاذه امينه كما قلتي انت امينه، حنا دي فوا ميم اون ان بروبليم باش نحكيو على هاد المواضيع مع الناس، دونك ما تلقايش اون بيرسون اللي تحكي معها في حياتك اليوميه على هاد لي سوجي، اي سي بور سا رانا في ان اسباس اللي نقدروا نحكيو فيه على كلش، ميم هذوك لي زيدي اللي جونا يجينا هكذا واحد مع روحو برك، دونك اون بو لي تريتي في عيشها صح باش نقدروا نعيشوها صح. اليوم السوجي تاعنا كيما شفتي سي لامور اوبسيسيونيل. دونك واش تقدري الحاجه الاولى امينه انا حابين تعرفي لنا هاد لامور نضرب جديد.
مهم. طفل الاب تلقى انه هذا الانسان عنده تشبث، يعني ما عنده حتى استعداد انه يتخلى على هذه الافكار المسيطره والافكار المعرقله له وللاخرين. مهم. هنا يحدث الاشكال. مهم. دونك حنا كيفاش اون في لا ديفيرونس بين فوالا ان امور كنقولوا نورمال عادي ولا هاد لامور اوبسيسيونيل؟ دونك زعما انت راكي في حاله وين فوزات افيك ان بارتنير ولا ان كونجوان ولا لا مامون ولا كيما قلتي حتى الابن اللي فوالا عندك ان امور اللي تقدري تصنفيه اوبسيسيونيل. شوفي أميرة، من هذا الباب نشوف روحي أنا في لا ريلاسيون هذه، اسكو راني أليز ولا راني نتعذب. أنا كنت في الطون الأول ولا الكبير اللي يطفو على السطح واللي يبان من خلال سلوكاتي، يبان من خلال يعني تجاوبي مع هذه الحياة، ونعرف اسكو راني في علاقة صحية ولا في ريلاسيون توكسيك. اللي بغينا نعرف اسكو راني في المكان الصح ولا في المكان الخطأ. إذا كان الإنسان سعيد ومستمتع وحاس بالراحة النفسية والاتزان النفسي وما عنده حتى بروبليم، يعني كاين مشاكل يومية عادية اللي صارت كامل الناس، هذاك الشيء مفروغ منه، اللي تعاود تجدد الحياة، سواء الحياة الزوجية ولا الحياة الخاصة والحياة الاجتماعية بشكل عام مع الأصدقاء ومع الأساتذة وغيرهم، يعني ولا إنه هناك دي بروبليماتيك جدد جامي سمعنا بهم، وإذا سمعنا بهم نلقاهم الناس اللي نتعاطى معاهم عندهم دي تروبل بسيكولوجي. الناس لازم يخدموا على روحهم أول حاجة قبل ما يشاركوا ناس واحد آخرين في حياتهم هذه الوضعيات المرضية الجديدة. ان شاء الله. دونك حنا بالك في عدد واحد اخرين راح نستقبلوك معنا الطبيبه النفسيه امينه هنا في الاستوديو ابخي الكونفينمون ان شاء الله. وعلاش لا وتكوني معنا بالك نزيدو نحكيو في هذا لو سوجي افيك بلوس دو ديتاي. هذيك الصحه كنتي معنا لا بسيكولوج امينه لورجان بالتليفون وين حكيتي لنا ولا فهمتي لنا سي كوا لامور اوبسيسيونيل. دونك كيما سمعتوا حبينا نعرفوا التعريف المبسط لهذا لامور. حنا اون جينيرال حبينا نهضروا على هذاك الاهتمام. دونك انا قال جي ان انفون نحبو مي اون بوين وين ما نخليش يتنفس عادي. دونك نعسو في لي ديتاي الصغار تاوعو كامل. كيفاش نلحق لروحي انه نعاود نرجع للحياه العاديه رشا ونحي عليا هذه المشكل؟ Justement, Amira, donc je remercie tout d'abord Amina le témoignage تاعها اللي كان فريمون مثري وكان وضح بتاتر ليماج للناس اللي راهي تسمع فينا. en fait هي قالت حاجه المعيار اللي يخلينا en premier lieu نعرفوا c'est comment je me sens. est-ce que je me sens à l'aise في la relation ولا je me sens étouffée. دونك هذا لو تيرم اللي رايحين نستعملوه. لا كيستيون تاعنا اللي راهي سور باج عيشها صح مع اميره هي اسكو vous êtes déjà été étouffé par l'amour de quelqu'un. L'amour c'est beau mais des fois اذا زاد الشيء عن حده ينقلب الى ضده. تقدروا تعيطوا لنا وتحكيوا لنا على ليكسبيريونس تاعكم. exactement. donc هذه en premier lieu c'est ça, c'est que انايا كيفاش نعرف اسكو هاد راني sur le bon chemin ولا لا. c'est que comment je me sens في هاد la relation. est-ce que je me sens à l'aise ولا je me sens déjà كيما قلنا étouffé. هذه الحاجه الاولى. la deuxième des choses, le point اللي كنت déjà حكيته في الديبي تاع ليميسيون, c'est que généralement هذا le comportement اميره هو يكون نابع من داخل. يعني احنا quand on n'est pas à l'aise كاين حاجه خلل في داخلنا. généralement هذاك الخلل اللي لداخل احنا كنقولوا خلل entre parenthèses باش الناس ما يتحسوش باللي واحد غادي يسمعنا يقول لك اتي انا دوكا راني مريض ولا كيفاش. سي با نو. دونك سي دي بروبليم كومبورتمونتو كي سو ريغل. يعني سي اون اتيتود اللي تبدل. دونك انا لداخل كيعود عندي سوا خوف سوا عندي, وهذه جينيرالمون نشوفوها افيك لي بارون مي تانيك في لي كوبل تصرا دو طون زون طون, نشوف روحي باللي كاين دي بوت اللي ما لحقتهمش في حياتي. جيساي دو فير دو مون ميو اني لوتر بيرسون نخليها تعيش هذاك البوت ولا توصل لهذاك لو بوت اللي انا ما قدرتش نوصل. يعني عندك الحق نشوفوها بزاف في لي بارون اللي كان حاب يدير هذيك لا سبيسياليتي وهو صغير, كان حاب يقرا وهو صغير مي الله غالب لي ظروف ما دارش هذاك الشيء. الوغ يقول لوليدو بالسيف تروح تقرا هذيك لا سبيسياليتي وين نصيبوا لونفون ملي هو il se retrouve pas. c'est ça. donc c'est ça هذه. donc حنا كيفاش نعرفوا d'ailleurs on va commencer à régler. c'est la première des choses. نشوف est-ce que le comportement اللي راني ندير فيه ولا التعامل هذا اللي راني نتعامل مع l'autre personne qui que ce soit est-ce que راهو من منطلق كيما قالت حب, هذاك الحب اللي هو amour inconditionnel ولا من منطلق خوف. اذا كان من منطلق خوف je dois m'arrêter là et je règle la peur تاعي اللي كاينه لداخل. باسكو صح سي فري مليح اني نخاف على مي زونفون, اني نخاف على لو بارتنير تاعي ولا كي كو سوا, مي ا ان مومون دوني الخوف هذاك يولي مرض, هو سلاح ذو حدين. اوكي, يولي على الحد نتاعو
fait l'inverse et c'est ce qui cause les problèmes في la relation et c'est ce qui emmène la personne انها elle se sent étouffée ولا تحس روحها مخنوقه في هذيك la relation وتولي لا دوزيام ولا الطرف الاخر يولي هو بدوره يكون رده فعل يدير دي كومبورتمون اللي يقلقوك انت اي انسي دو سويت نبقاو ندورو في الحلقه اللي راهو ديجا ايتوفي يولي مام هو يدير دي كومبورتمون اللي يقلقوا سي تو افي نورمال سي تو افي نورمال باسكو هو راهو ماهوش يحس في روحه على زر راهو يحس في اون بريسيون من الطرف الاخر هذا وعلاش نشوفوا لو شونجمون تاع لو كومبورتمون فيزافي لي زونفون باغ اكزومبل كي تحسي كي تشوفي لا ماما ولا لي بارون طول طون يزنوا عليه يعسوا فيه روح ارواح اقرا اطلع اهبط دونك طول طون ما يخلولوش مساحه من الحريه سي سكي في كو لونفون هذاك يولي يلغبال يولي اشاك فوا الحاجه اللي تقولي له ما ديرهاش يروح يديرها اكسبري باش يقلقك جوستومون وهذه ماشي راهو بالعاني يحب يقلق فيك مي هو رياكسيون بارابور اسكو تو في انتيا معاه سي اكزاكتومون دونك لي مامون جيسبر راكم تسمعوا فينا نقصوا شويه روحوا لهم غير بالعقل حبوهم وي سي فري مي بالعقل باسكو كل واحد كيما قلتي الكومبورتمون تاعو كل واحد ميم هو وليدك مي بالك هو يحب هذيك الحاجه وانت ما تحبيهاش ولا العكس نشوفوا لا مامون كي تكون بردانه هي تروح تلبس لوليدها ديريكتومون بالك هي عندها الحمى فوالا سورتو سا هي قاعده تلبس لوليدها هنا اون ا بارلي على لا ريلاسيون مامون انفون ولا بابا انفون دي فوا ميم لا ديرنيير فوا لا ديرنيير فوا كاين ان بابا اللي عيطنا جوستومون فيتي نومبرو اللي حكيتونا على هذا السوجي اي دونك حنا حكينا شرحنا سي كوا هاد لامور وكيفاش راح ياثر على لونتوراج راح نولوا في نص الساعه دوزيام باش نحكيو على الحلول اللي نقدروا نتعايشوا بها في عيشها صح مع هاد لا سيتوياسيون اللي نكونوا فيها مي جوست ابخي واحد هكا انتي كيفاش نقولها بريك صغير نخليهم يسمعوا شويه غنا رجا يتنفسوا شويه اكزاكتومون يتنفسوا ونعاودوا نرجعوا لهم باش نحكيو على الحلول في هاد لو سوجي تليفوني حيديشارج يا جماعه لو لايف peut-être يتكوب عليكم لو لايف je suis désolée j'aurais aimé انه ميرسي امينه pour le témoignage تاعك راهي ميرسي امينه كي تبعي فينا فوالا الوغ نتوما خلونا لي كومونتير تاعكم في هذا لو سوجي كيفاش راكم تشوفوا في هذا لا سيتوياسيون اسكو جوستو ديجا بسيتوياسيون كيما هذه انكم تواجهتوا مع اون بيرسون اللي هي بوسيسيف ولا متملكه جدا سواء اولياء ولا ان بارتنير نتاعكم وشاركونا التجربه تاعكم ولو كومبورتمون الوغ جو فو ريميرسي كامل لي كومونتير نتاعكم اللي راكم تشوفوا فينا ابراهيم مساء الخير عليك ميرسي ابراهيم ستة لا والله غير مازال على حسب 6 راهي 16 جوستومون الساعه مقابلتني مكتوب 16 دونك 31 دقيقه راكم تسمعوا في تيليفون راكم تسمعوا في عيشه صح واليوم رانا نهضروا على لامور اي وي انا نهضروا على لامور مي ماشي ديك لامور الشباب رانا نهضروا على لامور اوبسيسيونيل اللي دي فوا اون سو سون ايتوفي بالناس هادو اللي يحبونا واللي ما عرفوش كيفاش يحبونا ولا دي فوا احنا اللي ما نعرفوش نعبروا على الحب ديالنا ونخرجوا كامل هذوك اللي كيفاش نقولوا العقد النفسيه هذوك لي بروبليم اللي كانوا عندنا في حياتنا نخرجوهم في هذيك لا بيرسون اللي راهي معنا دونك حنا الا كنا نخافوا من جو سي با نخافوا نمرضوا دونك ما نخليهمش يمرضوا ولا نخافوا نغلطوا ما نخليهمش يغلطوا اي انسي دو سويت دونك سوجي تاعنا ديال نهار اليوم كما قلنا لامور اوبسيسيونيل وراهي معنا في الاستوديو كي العاده رشا مشطه. Alors, on reprend Amira. Donc, كنا نحكوا في l'amour obsessionnel justement. Et حبسنا في le point اللي كيفاش رايحين نتعايشوا مع هاد l'amour obsessionnel. وفي هذه النقطة رشا كانت قالت لي بلي كاين 5 لونغاج دو لامور، يعني كي نقولوا 5 لونغاج معناتها 5 مانيير كل واحد كيفاش يعبر على الحب ديالو. نقولهم وتشرحيهم باسكو انت لا دوك كان لازم تريفيزي معايا انت تفهم انت تعاودي تذكري لي درك. Tu as triché. قالتهم لي وكتبتهم هكذا باش Donc on va procéder un par un. واش رايك امير؟ داكور. عندنا يعني احنا حنحكيو على 5 مانيير، يعني كل واحد كيفاش يعبر على كيفاش يحب، وبالك هذاك لو كوبل ولا هذوك مامون انفون ولا لي بارون اي تو ما تكونش عندهم نفس الطريقه. دونك هنا اللي لازم نلحقوا اللي كيفاش نقولوا ان بوين كومون اللي يجمعهم باش يقدروا. اي دونك قبل ما نبداو نقولوا لهم اميره يفو كو الناس اللي راهم يسمعوا فينا ديجا يفهموا باللي كاين ديجا يا اون ديفيرونس ما بين ليكسبرسيون. دونك لازم نحمقوا على هاد خط احمر على هاد لو بوين كو تو سيتي عديتي عليه، بصح لازم
نزيدوا ناكدوا لهم باش يفهموا باللي راهو مش الناس كامل عندها ان سول لونغاج دامور. يعني كل واحد بحسب شخصيته، بحسب تركيبته النفسيه، بحسب الكاركتير لي كاركتير تاعو il a son propre langage d'exprimer l'amour. جينيرالمون حنا كيسكي كري دي بروبليم والشيء اللي وصلنا لهذيك لوبسيسيون ولا هذاك التملك سي كو حنا ماناش عارفين باللي كيفاش نعبروا على هذا الامور لا معنا كيفاش تعبر ولا والطرف الاخر ماهوش فاهم باللي هذاك لو كومبورتمون تاع لوتر بيرسون راهو بالنسبه ليه تعبير على الحب. كاين دي كومبورتمون يعني دونك فوالا دونك كونت سا ديباس لي ليميت ولا كاين تجاوزوا الحدود كاين هنا وين تولي والله سا دوفيان كيما نقولوا كلكو شوز كون دوا ريغلي. كاين دي كوبل دونك هذه يعني اصداء لبعض الزملاء قال لك تعيط له الصباح لليل الو وين راك الو وين راك كاش تري بيان لازم نحكوا في هذا لو بوين اميره سيداتي يعني روحي بغير بالعقل لا التليفون ماشي كي لي زونيتي عندك خلاص. الو قلنا يا 5 لونغاج ولا كاين 5 مانيير اللي واحد يعبر بهم على الحب ديالو. الحاجه الاولى ولا اللونغاج الاول اللي هو لي كادو. تري بيان دونك فوالا من بين لي كيما انا وحده من الناس نحب بزاف لي كادو انت ثاني اميره الا هديتك عرفي بلي حبيتك فوالا اكزاكتومون دونك لي كادو سي تري سامبل دونك واحد اللي بالنسبه ليه سي تو لام تو لي اوفر دي كادو وهذه ما عندهاش علاقه جماعه بالماتيرياليست دقيقه برك هذا ماشي اوبسيسيونيل يعني انك كيت نو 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 هذه رانا اوني داتر ايمي بار كالكان اللي يمد لي كادو سي بيان فوالا سي سا اي باغ كونطخ سي تو تافي نورمال كو هو راح يكون عنده لونغاج تاعو من بين لو لونغاج لازم عليا انا نعرفو باش فعلوا نجينا راح نعبر له على لامور تاعي ما نعبرلوش بلو ميم لونغاج تاعي il faut que نعبر له بلو لونغاج تاعو هو بروبر ا لوي. باغ اكزومبل انا كي قلت لك الا حبيتك الا هديتك معناتها حبيتك صافي دير ميم انا نحب لي كادو فوالا ميم انا نحب كي يجوني لي كادو ونعتبر الشخص اللي مد لي كادو انه يحبني سي سا دونك وي سي بيان والله سي بيان داتر ايمي حلال لي كادو نو هي حتى الرسول عليه الصلاه والسلام يقول تهادوا تحبوا اكزاكتومون دونك كيما قلتي ماشي حاجه على نهضروا على الماتيريال اللي تقدر تكون حاجه صغيره والحجره من عند الحبيب تفاحه ايوا اكزاكتومون دونك كان حجره صغيره هذا لونغاج الاول نروحوا لونغاج دوزيام اللي هو لا ريسبونسابيلتي. تري بيان لا ريسبونسابيلتي سي كو كل واحد يتحمل مسؤوليته اوكي دونك يعني اني انا جاسوم ما ريسبونسابيلتي اني نكون اذا كان عندي دي تاش هذه بوكو بلوس في لا في كونجوغال سي كو انا نعبر على الحب تاعي سي كو جو في سكو جي افير كيما نقولوا حنايا انسان تاع مواقف tu vois il a un engagement exactement يعني quand il a une responsabilité il assume يكون واقف معاك بتحمل المسؤوليه s'il y a des exactement s'il y a des responsabilités surtout كيما قلنا avec les enfants في الدار et tout genre quand je t'aime j'exprime mon amour à travers la responsabilité c'est que نوقف معاك ما نخليكش وحدك يعني tu fais pas tout toute seule ولا tout seul هذا اللونغاج رقم 2 هايل باسكو لانه الا كنتي في en relation avec une personne c'est que vous êtes en sécurité عندك واحد اللي تتكلي عليه c'est ça surtout et c'est surtout beaucoup plus la femme c'est beaucoup plus un besoin de la femme beaucoup plus que l'homme exactement voilà exactement donc نروحوا le troisième langage اللي هو تكريس الوقت والاعمال الخدميه قلتي لا دونك الوقت هي بوكو بلوس الوقت اوكي دونك جو اعمال خدماتيه واش معناتها لا اعمال خدماتيه راهي داخله في المسؤوليه اميره انت ما عرفتيش تكتبي دونك تكريس الوقت سي كو لو طون c'est que je te donne du temps باش نقعد معاك باش نسمعك باش je t'aide à régler tes problèmes parce qu'en fin de compte كل شيء راهو عباره عن وقت et à quel point الوقت il est précis donc انا peut-être je peux pas t'offrir des cadeaux matériellement je peux pas مانيش عارفه peut-être ما عنديش un langage واحد اخر اللي بلا ما نحرقوا راح نقولوا ما عنديش un autre langage mais عندي الوقت اللي نكرسو je suis là pour toi في الاهتمام نهتم بك donc par exemple on cite un exemple un homme et une femme l'homme il est toujours là avec la femme راه واقف معاها راه يسمع لها et tout mais هي راهي تشوف من un autre angle c'est que il lui offre pas par exemple pour elle c'est les cadeaux par exemple mais هو il est tout le temps là avec elle donc ما تقدرش هي ماهيش قادره تشوف هذاك تعرفي لا ديفيرونس دونك هي ماهيش قادره تشوف هذاك لو لونغاج نتاعو. حنا نحبسوا في هذا التروازيام لونغاج ونرجعوا بعد ما يرفع على مسامعنا اذان صلاه العصر بالجزائر العاصمه وما جاورها. très bien ça bien مازلنا لونكوراجمون انه نشجعك ونقول فوالا هذه عندك ناقصه بزاف وانا اللي حابه نكملوهم غير الاحبار هذيك تقول ديزير
دي زانونتي نديرو غنيه صغيره ونعاودو نولي. لازم لازم اغنيه أغنية. فين اغنيه فيها 1 مينوت. 30 سكوند. الوغ واش رايكم لي زامي اللي راكم تبعوا في لو لايف في هذا لو سوجي؟ خلونا التعليقات نتاعكم، لي زانتيراكسيون تاعكم، باسكو لي كومونتير ماهمش يطلعوا لي، مانيش عارفه علاش، بوتيتر كاين بروبليم في الكونيكسيون. سي ان سوجي تري تري امبورطون، سورتو لغات الحب. لازم نعرفوا لو لونغاج تاع شاك بيرسون، لازم كل واحد يعرف الطرف الاخر كيفاش راهو يعبر على لامور تاعو، باش هكذا حياتنا تكون فيها توازن، تكون فيها اخذ وعطاء. ما نقعدوش نشكيو اشاك فوا ما يفهمنيش ما يسمعنيش، هو يقول لك راهي كرهت لي حياتي، ما راهي كل طون راهي تعيط لي في التليفون ما تخلينيش الاز. دونك سي تري تري امبورطون جماعه ان نكونوا عارفين لي لونغاج تاع كل واحد فينا، باش هكذا كل واحد نمدوا له احتياجاته باش حنا يجونا الاحتياجات تاعنا. سي تري امبورطون نفهموا هذا لو بوين، سي كو ما نقدروش ندو حاجه اذا كان حنا ما مديناش. دونك هذه داخله في قانون الاخذ والعطاء. دونك باش ندي انا واش راني حاب باش يجيني لو لونغاج تاعي، لازم تو دابور انا نمد لا بيرسون الاخرى والشخص الاخر نمد له اللغه اللي هو حابها ولا اللي هو تمثله اون كيلكو سورت، باش هو يمد لي واش انا حابه. ومن بعد رايحين نحكوا على اهميه لا كومونيكاسيون ولا التواصل ولا التعبير على هاد المتطلبات والاحتياجات ولا لي بوزوان في لي كالكو مينوت اللي راهم جايين. قولي لي دوك هاد لي 5 ما نصنفوهمش مع لامور اوبسيسيونيل. لا هادو ما نو هادو حكينا حنا هادو كيفاش 5 هادو كوا لامور، ومن بعد نقول لامور اوبسيسيونيل اللي حكينا عليهم من الاول. تري بيان اللي او قلنا وصل لي زابيل باش نعطيوكم كنصائح كيفاش يقدروا يتعاملوا مع هاد لامور. très bien. حنا ديجا اون سيتي باللي il faut toujours revenir للداخل. كاين خوف ولا كاين شيء راني حاب تعلق، الخوف اللي يوصل للتعلق ولا كاين شيء اللي انا راني حاب نخرجوا في هذيك العلاقه واي كواك سو سوا العلاقه. كواك سو سوا. اوكي نكملوا بيل. محمدا الوسيله والفضيله فين الوقت يا ولدي؟ مقاما محمودا الذي وعدته. تقبل الله صلاة الجميع. وانا فاحتل من عندي باش نختم. قلتيلي انا فاحتل من عندي باش موت فان. شحال فيها زيت شويه ولا ساعه؟ على 5 في الليل. خلاص دوكا مول الغنية 55 هكذا كلها. اوكي 55. اوكي ça c'est comme ça. دونك 45 10 مينوت 45 حتى نشوفي حتى 40 عندنا واحد 12 مينوت. صعبه 12 مينوت صعبه. لي زابيل وقتاش وي عندنا لا غير دوكا تكملي داكور. انكوراجمون. خوازيام نرميها هكذا انت غير تهضري عليها انا نقول لك تقبلوا المكالمه. صديقي غير مول الاغنيه يا ربي يدخل زوج كلمات نستقبلوا المكالمات. راكم تسمعوا شويه قناوه. علاش ما تسمع الباف بس خرجي لنا الباف انا شو هاد لي زيميسيون عندنا نورمالمون فيها زيت شويه ماشي ساعه. نورمالمون الحكايه نورمالمون هاي ان شاء الله ان شاء الله. شفتوا اهميه المواضيع اللي رانا نفرحوا فيها يا جماعه. لازم نتوما تضربوا علينا شويه باش يعطونا ساعتين في الانترنت. La page. Il y a des commentaires. Au moins de 10% là-bas. عيشها صح من 4 ل 5 تاع العشيه كل خميس مع أميرة رابية على الجيل FM. 43 دقيقة رجعنا لكم في هذا الجزء الأخير من عيشها صح. وين اليوم رانا نحكيو على لامور اوبسيونيل.
كنا حكينا على موضوع مهم ما قبل ما نروحوا الفاصل ولا ما يعني حكينا على لي 5 لونغاج دو لامور اللي انتم هذا اللي لحقتوا لينا. قلنا بلي كاين 5 مانيير اللي نعبروا بهم على لامور ديالنا. الاولى اللي هي لي كادو، كاين الناس اللي كتحب تهدي. لا ريسبونسابيلتي، كاين الناس يعني اللي تتحمل مسؤوليتها الي توجور لا بور لا بيرسون ايمي. لا تروازيام شوز اللي هي تمد لها من وقتها عن طريق الاهتمام. قعد لنا زوج راح نكملوهم هكذا باش نبداو تستقبلوا المكالمات على 021 69 27 تحكوا لنا عليكم نتوما. اسكو هذا لو سوجي سا فوز انتريس؟ اسكو نتوما عندكم لامور اوبسيسيونيل ولا يعني لا كيسيون تاعنا اليوم اسكو فوز êtes déjà été étouffé par l'amour de quelqu'un. Très bien. Donc le quatrième langage واش قلنا أميرة اسمه؟ قلنا اللي هو l'encouragement. Très bien. L'encouragement هذه حاجة كيما قلتي نتيا سي كو ناقصة بزاف عندنا. سي كو كنت يعني كي قلتها انا Voilà, il faut dire ce qu'il y a à dire parce que هذه واقع vraiment انه j'encourage la personne ou هذه surtout avec les enfants ou là les partenaires bien sûr c'est que j'encourage mes enfants ما نخليش les enfants تاعي يكونوا نسخة مني. j'essaie pas اني نخرج في les enfants تاعي les erreurs اللي فيا انا ولا الحوايج اللي ما وصلت لهمش انا. donc j'encourage la personne اللي راهي معايا c'est que je lui prouve à quel point je l'aime c'est que ندعمها quel que soit وجهة النظر تاعها quel que soit التوجه تاعها معليش ندعمها بالénergie اللي عندي. و la cinquième surtout vis-à-vis les enfants c'est que les enfants ils ont besoin de câlins, ils ont besoin de toucher. donc le toucher هذا ثاني من بين لغات أهم لغات الحب كما قلنا surtout avec les enfants. دونك هادو هما لي 5 لونغاج اللي الناس يعبروا بهم على لامور ديالهم. واليوم ابار هاد لي 5 كاين يعني هذا لامور اوبسيسيونيل ان شاء الله ماشي داخل في هاد لي 5 لا هذه مديناها للناس باش يعرفوا باش نعرفوا باللي فوالا الا كنتوا مع ان بارتنير ولا يعني ولادكم ولا لي بارون تاعكم يشروا لكم لي كادو بزاف ولا يعطيكم من وقتكم بزاف من وقتهم ولا دونك عرفوا باللي هذيك هي الطريقه اللي يعبروا بها على لامور ديالهم. حنا نروحوا مباشره نبداو نستقبلوا عندنا اول اتصال. الو مساء الخير. مساء النور. معليش طفينا البوست. داكا باش نسمعوك بيان. فوالا شكون معايا؟ السلامة أمينة، واش راكي صافا؟ وي واش قريتي؟ داكوغ داكوغ. La psychologie. Oui parce que en fait la psychologie و développement personnel هما الصح في كلش في كامل لي دومين. دونك باسكو يخدموا ديجا l'être humain باش يقدر يمد. C'est vrai. Et juste justement امينه اليوم السوجي تاعنا النهار اليوم معليش انت عيطتي ميرسي بور لابيل ميرسي بور لو بارطاج مي حبينا فوالا عندنا اون كيسيون للنهار اليوم. اسكو انت ديجا حسيتي روحك ديجا اون فوا ايتوفي peut-être les parents peut-être je sais pas le vous êtes marié بالك le conjoint بالك les enfants اسكو كاش نهار هكذا واحد لامور تاعو تا ديجا ايتوفي؟ d'accord d'accord. Oui. Très bien. Donc vous êtes un exemple اليوم ماشي donc vous êtes un exemple. C'est vrai واحد لازم يحب روحه d'abord. Pourquoi pas ماشي عيب ماشي حرام واحد يحب روحه بيان هكذا باش يقدر قال لك اللي ما عندوش حاجه ما يقدرش ما تحبش روحك. جو سي با كيفاش راح تحب الناس اللي راهم معاك. يعطيك الصحه pour l'appel. Oui oui oui
Mhm. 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 داكوغ بقاي معنا امينه قاعدين في الاستماع معليش صح مازالنا واحد 10 مينوت ونروحوا الفايسير عشان تجاوب على لا كيسيون تاعك او ميم طو حنا نستناو فيه مكالمتكم نتوما كامل على 021 69 27. احنا نستقبلوا المكالمه الثانيه انا جي مونسيوني لا كيسيون ونعاودوا نجاوبوا امينه هكذا شويه الو مساء الخير الو مساء الخير الحمد لله شكون معايا ميسا السلامة ميسا مرحبا بك الحمد لله دونك ميسا تبعتينا من الديبي داكوغ لا كيسيون اللي حطيناها اليوم في عيشها صح اسكو راح تجاوبي عليها داكوغ دونك عليزي هذا واش حقيت تفضلي وي D'accord, d'accord, d'accord. Vous avez des enfants, Maïssa? D'accord, parce que j'allais poser la question, est-ce qu'il y a même les enfants? Donc voilà, donc là, c'est vrai, النقطة اللي رحتي لها ميسا est très importante au cours de l'émission كنت راح نسقسيك رشا. Est-ce que l'amour obsessionnel c'est la jalousie? En fait, on continue. Oui, Meysa قاعدين معنا donc est-ce que vous avez d'autres interventions par rapport à ça. Donc voilà, donc نسمعوا مع رشا واش راح تقولنا يعطيك الصحة ميسا. مي قولي لي لا كيسيون اللي انا حبيت نبوزيها لك انت كيفاش تتعاملي فوالا avec on va dire votre mari parce que déjà قلتي يغير تاعك كيفاش تتعاملي معاه؟ D'accord, d'accord, d'accord. Donc là, ça devient une relation toxique. Non, il ماشي مشحاح انا نهضر على موسيسيون ماشي نضرب لي مشحاح. D'accord, donc pour mieux comprendre. يعطيك الصحة ميسا. ميرسي بوكو. نسيم مازال عندنا مكالمات ولا خلاص ما عندناش الوقت بزاف. وي الوقت يداهمنا. الوقت يداهمنا وهي تحكي ضربت في بالي اون شانسون غاروا عليها من ابيها وامها اذا حدثاها بالكلام المغمغم. دونك سي اون شانسون تري لورد. دونك هنا في هاد لو سوجي بريفمون en ce qui concerne la jalousie, il faut la solution c'est très simple, c'est la communication. Non, parce que est-ce que l'amour obsessionnel c'est la jalousie ou là c'est ça peut aller à la jalousie, ça peut être, mais là le plus important donc parce que le وقت راهو يداهمنا نمدوا les solutions justement. Donc نمدوا les solutions, c'est que كما قلنا c'est la communication. Alors نقعد انايا mon partenaire ونحكوا. Donc هاد le comportement ça égale à quoi مع vis-à-vis toi. نحب نفهم منه انت بالنسبه لك هاد le comportement مثلا انا كي نرفد دراهم نمدهم لمي بارون واش يعني لك. peut-être c'est pas de la jalousie pour lui, peut-être c'est autre chose. بالك هو يشوف voilà بالك هو voilà peut-être حاجه واحده اخرى بالك هو راهو يشوف peut-être tu dois économiser, peut-être c'est du gaspillage pour lui. La solution c'est la communication. Donc il faut, la première des choses c'est que on communique. Donc la première des choses انا نعرف
لو بارتنير تاعي وشنو هو هذا الكومبورتمون واش يسميه واش يعني له وشنو هو لو لونغاج سبيسيفيك ا لوي داكور دونك هذه باش ما ننساوش فقط امينه اللي قالت لك اسكو هذه داخله في لي بيزوان بسيكولوجيك ولا في فوالا دونك اكزاكتومون باسكو تاعنا يعني هما الاحتياجات ولا سي لا ميم شوز باسكو لي بيزوان تاعنا هما واش يخلقوا شغل ان درايفر اللي مشينا اوتوماتيكمون باسكو اون فان كونت كيما قلتيها ما نقدروش نعيشوا وحدنا في هذه الحياه اميره دونك اون ا بيزوان دو فيفر افيك دي جون دونك هذوك لي جون حنايا بلوس يكون عندنا لو دونك besoin تاعهم وشنو هو بلوس حنايا نولوا نعرفوا كيفاش كومون اون سو كومبورت معاهم سا سي دونك هما بلوس يعرفوا البيزوان تاعنا بلوس يولوا يعرفوا كومون يل سو كومبورت معنا وهذه باش تجي اميره تجيب لا كومونيكاسيون دونك نوعدكم نتوما اللي كنتوا تسمعوا في عيشها صح راح نديروا نيميرو سبيسيال على لا كومونيكاسيون كيفاش نقدروا نحكيو مع بعضنا اونتر امي اونتر امورو اي ليفي بوزيتيف دو لا كومونيكاسيون دون نوتر في انفون اونتر كوليغ علاش لا تسمعنا سي ميم اونتر كوليغ راح نحكيو كيفاش نقصروا دونك تبعونا ديما في عيشها صح من 4 حتى للخمسة ولا عندكم دي سوجي تبروبوزيوه لنا تحبوا نحكيو في هذا ليسباس مرحبا عندكم لاباج عيشها صح مع اميره تقدروا تبعثوا لنا لي ميساج يعطيكم الصحه اللي كنتوا تتبعوا فينا يعطيك الصحه رشا على كامل هاد التدخلات المفيده والغيش الغيش لكن ديما يعطيك الصحه نسيم كل معنا في الاخراج والعرضه التقنيه يعطيكم الصحه انتم نو شير زوديتريس اي زوديتور وما تنساوش باللي الدنيا ما هي غير 10% واش يسالك و90% كيفاش تتعايش مع واش يسالك دونك ما تنساش عيشها صح قلت لي صبري قلت لك وشنو ما سمعتش والله ما سمعت والله ما سمعت انا نديرو دوكا